دخل مسؤول الزمالك في مرحلة متابعة موقف مودي ناصر لاعب إنبي تمهيدا لإمكانية التعاقد معاه خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة في ظل اقتراب رحيله عن النادي البترولي. وبحسب ما كشفه الإعلامي خالد الغندور فإن جون إدوارد المدير الرياضي للقلعة البيضاء تواصل مؤخرا مع وكيل اللاعب أحمد يحيى، وذلك لاستطلاع إمكانية ضمه خاصة بعد تعثر مفاوضات تجديد عقده مع إنبي. ويستعد مودي ناصر لمغادرة إنبي بنهاية الموسم في صفقة انتقال حر بعدما تم تجميده منذ فترة الانتقالات الشتوية الماضية عقب رفضه تمديد تعاقده. وأشار الغندور إلى أن اللاعب أبدى ترحيبا واضحا بفكرة ارتداء قميص الزمالك، وذلك حال تمكن النادي من حل أزمة إيقاف القيد دون الوصول حتى الآن إلى اتفاق رسمي أو مفاوضات مباشرة. ويواصل مودي ناصر حاليا برنامجه التدريبي بشكل فردي للحفاظ على جاهزيته الفنية والبدنية استعدادا لخوض تجربة جديدة بداية من الموسم القادم.